لا ما طلع علينا. صاروخ صغير. الحمد لله على سلامتكم. ما في حدا، انا صار لي 3 ايام طلعنا، اتركوا كل شيء واطلعوا. احسن شيء. لانه اشتغلت البلد. ما في هلا. اللي عنده حافظ الاسود. هلا كثير. قلت له اتركوا كل شيء واطلعوا. موضوع.